بارد. المهم من بعد ما غسلنا الحوت خصني نشعل البوطه هي الاولانية باش يسخن الزيت. صباح الخير الاخوان. جيت واحد بيكالا، واحد السيد مسكين يلاه عيط لي دابا عطاني بيكالا الاخوان، الله يجازيه بخير، شكرا ليه بزاف. احنا دبرنا بيكالا، فكينا دابا المشكل ديال بيكالا. الله يجازيك بخير اخاي ديالي، وشكرا لك بزاف اخاي. والله العظيم زعما صراحة بيكالا ها ديال الاخوان هادي باش غادي نمشيو نبقاو نقلبوا على راسنا دابا. ها انتم والله الا ناضي اخاي. كتقولنا الاخوان غادي نمشي لاكسيون باش غادي نشري شي وانطيس اللي قاد ياك، غادي نشري واحد اللعيبة ديك اللي كيحطوا فيها التليفون هنايا باش نبقى نشوف ال GPS. اول حاجة غادي نمشي لاكسيون ضروري باش نشري داكشي اللي خصني ديال البيكالا. هادشي اللي كاين الاخوان. غادي ندخلو لاكسيون. حنا ربطنا البيكالا ديالنا، قال لك ربط القامة تحل اخاي. ندخلو لاكسيون باش نتقادو داكشي اللي خصنا الاخوان. غادي ناخذ هادي تباع في اكسيون رخيصة اورو 99، هادي تصلح لي في ديك la tente كتشارجا. هانتوما فيها اضواء اللي يعجبك، ها شوف فيها ثلاثة كتشارجا بال charge ديالها، رخيصة والله الا رخيصة، اورو 99. غادي نشري حتى الضو د بيكالا، حيت بيكالا ما فيهاش الضو، نشري حتى الضو ديالها. شحال عامله؟ 4 اورو. شوفوا الاخوان شريت هادشي كامل 8 اورو. اكسيو فيها رخاص صراحة، 8 اورو 75. شريت هذا نعملو على الكرسي هنايا ياك. شريت هادي ديال التليفون باش نحطه هنايا، وشريت هادو ديال الضو، وحده اللوري وحده القدام ديال الضو بجوج بيهم. وشريت هادي ديال الضو حتى هي مديباني بها تما في la tente. وشريت هادو، هادشي كامل ب 8 اورو. رخله والله الا رخله. انا نمونطيو هادشي هذا في بيكالا ومن بعد غادي نشدو الطريق. voilà الاخوان حنا ركبنا لها هادي عامله اورو 40، رخيصة ها هي واعرة الصراحة، ملي يكون البرد ولا شي حاجة كتعملها هنايا. وهادي حتى هي عامله شي اورو 50، ويا اخرين غادي نركبهم من بعد. خصني ندبر هذاك النيادور ياك اخوتي باش نفتحو هادي، باش ندبر هذاك النيادور باش نركب الديوان. هادو اللوري، وحده القدام هنايا بيضاء وحده اللوري. خصني ندبر هادي كتركب واقيلا بلا هادي. خليكم معايا نشوفوا نركبوهم بلا سطنيادور كتركب هادي. ها هي ركبناها، هادي ديال الليل باش. المهم voilà ركبنا اخوان هادي، ها هي ندخلوها دابا حتى الليل. هادي هنا طفيوها حتى هي حتى الليل. يا déjà فيها الضو ديالها، هو الضو هذا كيعمر بهادي، هادي كتبقى تدور هادي، وبالليل كيعطي الضو هنايا. وهنا غادي نحطو التليفون الاخوان من ناحية GPS وداك الشيء. ايوا نتوكل على الله. نص كيلو ديال عام 7 عملوا واحد نص كيلو من هنايا صافي. عمي عندنا واحد نص كيلو ديال الحوت الاخوان. خصني نمشي نشري الزيت دابا، خصني نمشي نشري الزيت. نلوه هنايا زعما ما يوقع له والو. انا نلوه هنايا مولا بك. هذه هي البلاصة اللي كنجي نتسخر منها، هذه هي البلاصة اللي كنجي نتسخروا منها، حيت هنايا كاين كلشي. فهمتوا الاخوان؟ على بركة الله. دي واحد الليمونه وجوج فلفلات حارات. الزيت عندي ديال ليتر صاحبي. عمله غالية عنده الزيت، ولكن غنديوه مع المهم. حنايا جبنا الصخيرات ديالنا الاخوان، عندنا الحوت هنايا، الزيت، الملحه، جبت شي قضية هنايا، الطحين عاود باش نقلي الحوت. سوف نذهب الاخوان، سوف نذهب الى الغابة. جينا جبنا الخبز الاخوان، بانادريه هنايا شديتها هنا مزيان. تندبر شي صندوقه تكون كبيرة ديال البلاستيك احسن من الكرتونه. Voilà الاخوان، هادي اللي جبتها اخوتي، هادي واعرة، هادي كتشارجا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا، شريتها باورو 90، رخيصة مرة. عندها واحد اللعيبة هنايا، باش تسمحوا لي واحد الدقيقة نحيدوا لها هادي ديالها. هانتوما هادي كتلصق في التليفون، تقدر تلصقها في التليفون بحال هكا وتبلوكي بها. شوفوا هاد اللعيبة اللي عندها هنايا، هاي شوفوا الاخوان، هاد اللعيبة هادي تقدر تحطها في التليفون بحال هكا ويبقى يبان وجهك بحال هكا، والضوء ضارب لك في وجهك. الضوء كيجي ضارب لك في وجهك ملي كتعمل هادي. عندها هاد اللعيبة هادي اللي كتشوفوا هنايا، كتحطها هكا مزيونه. شريتها ب2 اورو 90. المهم جبنا الحوت اخوتي، ها هو الحوت، جبنا الحوت. نعم سيدي، باش نطيبوا الحوت، باش نغسل هذا الحوت هذا وغادي نقليه. المقله عندي صغيرة ولكن ماشي مشكل، غادي نديبانيو به. شينا الخبز كيف ما شفتوا معنا، شي حاجة فروته عاود جبناها الاخوان، banane وشي حاجة هنايا. وشريت الزيت باش نقليو الحوت، والطحين والملحه. ايوا غادي نمشيو على الله، الليمونه وشي فلفلات. عرفتوا الماء بارد الدراري، والله العظيم الماء بارد. المهم من بعد ما غسلنا الحوت، خصنا الساعة البوطه هي الاولانية باش يسخن الزيت. غادي نقليوها غير بالملاح والطحينه الدراري، ما نعملوا له لا تشرميله لا والو. حتى الماء ما جبتش الماء، نسيت، باقي لي شي حاجة د الماء هنايا وصافي. هاد الماء اللي باقي عندي غنديباني به. تنهود دابا نمشي لليدل نجيب واحد ال sac ديال الماء اللي فيه ديك الصاد القراعي، ضروري. بسم الله. مقلة صغيرة هذيك عندي بانيو بها، ما كاينش مشكل كاع. بيكالا خليتها في واحد بلاصة الاخوان، بيكالا ربطتها في واحد parking، كنتمنى ما يدوناش ديك بيكالا لانني ما نقدرش ندخلها لهاد الغابة هادي. خليتها في واحد parking وربطتها. غادي نعملو له غير الطحين والملحه. اصلا الشطون ما كيعملولوش التشرميله اخوتي، شطون ايه الملحة والطحين وصافي، ماشي زعما بحال السردين غادي تعملوا الاقامة والربيع والتومه. هانتوما نعملوا شوية د الملحة، يلا الله يهديك والله يهديك. وديك الموس Et voilà. البوطه لين تخوى، البارح خليتها ليلة كاملة شاعله حدايا بس سخنتني، فهمتوا الاخوان؟ نحس بها بحال لين تخوى. مزيانه واخا صغيرة هاد المقله، محاينه كبار اخاي. هانتوما شوف، انا العالم كيتقلع عاود. المهم الاخوان، كنت غادي نصور لكم قبيلة الفطور ياك، والتليفون كان طفالي، ودابا الضو دابا هذا والله العظيم طفات لي ديك، انا دابا عامل لي الفلاش ديال التليفون، طفات لي power bank. دابا غادي نمشي للقهوة باش نشارجيها، معاناة قسما بالله، غادي نمشي نشارجي عاود ديك power bank. المهم كنت كنعدل لكم الفيديو ديال ال vlog قبيلة ديال الفطور. المهم قلينا الحوت، عملنا الفطور ها هو كيف كتشوفوا معنا الاخوان، عملنا اتاي، هذاك الشيء هذاك كامل عملناه هنايا. والبوطه الثلاث اللي كنت باغي نسخن ديك الحريره، راه هي عندي الحريره تما، كنت باغي نسخنها وطفات لي البوطه خوتي، ها هي والله العظيم لا طفات، خوات لي هاد البوطه هادي حتى هي، خصني عاد نمشي نعمرها. دابا غادي عاود نرجع للقهوة باش نشارجي power bank وبزاف ديال الحاجات. والله الا صاحبي لا غادي نقول لكم، شدوا هذا خصني نمشي نشارجي عاود power bank. هادي ميكا ديال la poubelle حاشاكم، خصني حتى هي نمشي نسيبها، خصني نجمع شوية الزبل اللي عندي هنا كامل باش ما نخليش الزبل هنايا في هاد الغابة هادي ياك. نحطو هذا هنايا، ندخلوه من داخل باش ندوز داكشي. المهم فطرنا الاخوان ديالي، دابا عاود خصني نمشي نشارجي عاود، ضروري خصني نمشي نشارجي الباتريه. هاد الزبل هذا خصنا نحيدوه، البوطه هي خوات، وهادشي اللي كاين اخوتي ديالي. عاود دابا سير في هاد الغابة، عاود نهود حتى للقهوة باش نشارجي عاود نولي نطلع. اليوم نهار كامل وانا كنقلب عاود على الخدمة، هذا كتمشي من عنده كيقول لك هاد الساعة والو الخدمة، اوف تماره وصافي. اي والله اخوان ديالنا الله يجازيكم بالخير الدراري، خلونا واحد like. بيكالا بعدا، بيكالا خليتها في واحد ال parking بصافي، ما يديوها ليش راه شديتها، داوها لي مشكلة. بيكالا خبعتها في واحد البلاصة، ربطتها، ودابا هي باش غادي نمشي بها للقهوة. والله العظيم شكرا داك السيد بعدا اللي عطاني ديك البيكالا، شكرا ليه بزاف صراحة، غادا تعاونني ديك البيكالا باش نبقى ننتقل بها ونمشي بها ونجي بها. وهادشي اللي كاين الاخوان، خلونا واحد like اللي يقدر يدعمنا الاخوان ب super chat. تحياتي لكم.